السلام مشاهدي الكرام، السلام متتبعي الاوفياء، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ فيديو جديد، كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في صحة جيدة نتوما وليداتكم العائلة ديالكم. دائما نتوما معايا في الرحلة ديالي لايطاليا. اليوم الفيديو ديال اليوم غادي نمشيو للفاتيكان اللي كاين في روما العاصمة ديال ايطاليا. غادي تشوفوا معايا بزاف ديال الحويجات في ايطاليا وبزاف ديال التوضيحات. هنا دابا بحال هنايا المدينة القديمة ديالهم، بحال داكشي ديالنا حنا ديال الرباط السويقه وديال باب مراكش شوية، هما عندهم بحال هذا الشكل هذا. وكاينين هما هادو اللي كيبيعوا. شتي دابا هادوك اللي كيبيعوا راه كارين ديك البلاصة، الا ما كانش خلص الكرا ديالها ممنوع يوقف فيها. شتي ديور قدام هنايا وداكشي. ما عندهمش هنا في ايطاليا، ما عندهمش الابراج، ما عندهمش عمارات طوال. انتم دوخوا هاد الزنقة كاينين الناس كنخطف لقطات هنا ال touristes. عمارات كبيرين. هادو الا ما خلصوش الكرا ديال البلاصة اللي واقفين فيها ممنوع يوقفوا. هنا ال touristes راه كاين شي اوتيل واقيلا هنايا هما نزلوا. كاين داك ال car اللي كي فيه الفوق كيدور بهم في المدينة حتى هو كاين. ها هو الناس ها هو. دابا حنا راه خلينا الطوموبيله في واحد البلاصة لحقاش راه ما كاينش فين توقف والو، ولا لقاوك في شي بلاصة ممنوعة عرفتي راه خطيه كبيرة بزاف. لقاوك في شي بلاصة 150 اورو ولا 200 اورو بحال هكاك، 20,000 ريال 40,000 ريال بحال هكاك. شفتوا عمارات كبيرين. ها هو هذاك. هنايا هاد البلاصة هادي سميتها التيرميني. هاد التيرميني هو المقر ديال الطوبيسات، وهاد البناية هادي ديال الكيران، محطة الكيران. ما عرفتش واش هي واللي مع اللي خارجين معايا راه مشاو، ما عرفتش واش بصح هادي ديال الكيران ولا لا. حتى نعاود منين نعاود الفيديو الا ما كانش غنقولها لكم. هنا في كاين الطوبيسات كلهم اللي كيتفرقوا على روما كاينين في هاد البلاصة. شو هاد السيد هنايا، ها هما الطوبيسات جايين من هنايا. منين هنا التيرميني النهاية ديالهم، هنا كتاخدي باش كتمشي للانحاء ديال روما. شتي كلهم هنايا. شوف كيفاش داير. ها هما شتي، شوف الطوبيس كيشعل، الطوبيسات كيشعلوا. عرفتي شناهي كيشعلوا الطوبيسات من برا ومن داخل. ها انتم الدنيا كي دايرة، عزكم الله. انتم les poubelles partout فين انت غادا، و les poubelles في الطريق زعما اللي هكايا في يدي شي حاجة كيرميها ما يرماش في الارض. حنا نشوفوا واحد نافورة زوينة. المهم انتم هنايا شنو كاين. هادو راه كنيسة هادي، شو قداش واو قداش كنيسة قديمة. هاد الكنيسة باينة مبنية بداك الحجر، شفتوها؟ شفتوها كبيرة هاد الكنيسة هادي. حنا دابا غادي للفاتيكان. ها النافوره هاي، شو كاينه الضبابه، التليفون مظلم، كاينه الضبابه صافي. ها هي النافوره، البنايات. الكنيسة اللي قلت لكم. هنا ركبنا في الطوبيس حيت حنا الطوموبيله خلينا في واحد البلاصة، حيت هاد الفاتيكان قال لك ما كاينش فين توقف. عرفتي؟ المهم حتى نوصل تما غنفسر لكم القضية ديالهم ديال الحج، قصة ديال الحج عندهم. ايوا ركبنا دابا في الطوبيس باش نمشيو لتما، لان ديك الساحة وديك الزناقي كلهم ممنوعين الوقوف فيهم. هادشي اللي قالوا لي خواتاتي، قالت لك راه ممنوع الوقوف، ما نديوش الطوموبيله، الطوموبيله خليناها في تيرميني، هذيك البلاصة ديال الطوبيسات. المهم في واحد الزنقة، عرفتي الطوبيس بارد، ما نعاودش لكم، بارد مكلاصي فن، عرفتي بارد خاوي طوبيس. حيت هاد اوت كلشي خرج congé، تقريبا نص في روما خارجين congé. حنا لقينا الحوانت الاكثرية مسدودين والطرقان خاويين، قالت لك زعما في الوقت ديال الخدمة ديال المدرسة كتكون الدنيا عامرة. هي واحد الكنيسة اخرى، هاي هادي كنيسة. حنا بحال الشكل ديال الجوامع ديالنا، فين ما مشيتي الكنيسات. ما نعاودش لكم على الاعانات اللي تيستافدوا منها المواطنين، ما نعاودش لكم. المواطنين اللي كيستافدوا الاكثرية الكبار فوق 70 عام، كيتخلصوا ماندا صحيحه، طوبيس فابور، وكيعطيوهم واحد les cartes في راس الشهر باش يتقداو، جوج كارطات، وحده تشري بها المواعين وتشري بها سميتو، وحده كتقداي بها الماكلة. ما نعاودش لكم الاعانات اللي كيعطيوهم. عاد هذوك الكنيسات من شهر لشهر تيفرقوا التموين، المواد الغذائية، الحليب والروز والسباكيتي les pâtes والزيت البلدية وزيت الزيتون وهذاك الطون والحليب والزبده. عرفتي في راس الشهر اللي مقيد كيمشي ياخذ سميتو هذا ديك ديال la part ديالو اللي كياخذ في الشهر. كلشي زعما الاعانات هنا اللي كاينين، كلشي اللي ما خدامش كياخذ الاعانة، ما فيها لا هادي لا هادي. وقف الطوبيس مع الضو احمر هذا. شي حد ولا طاح من شي دروج ولا شي حاجة، l'ambulance واقفة في الزنقة تحت، راه الاشارة الناس الا وقعت شي حاجة ولا هنا هادو كيصلحوا شي حاجة. شوفوا كيفاش داير هادشي. لا قلت لكم هنايا المحطة ديال المترو. شوفوا كيفاش. انا كيقولوا لي وكنقول خواتاتي كيقولوا لي كنقول شو واحد اللعيبة كيكريوها كيتساراو فيها حتى هي هنايا. شو كي دايرة المراة اللي صايقه بهم دابا، ام وراجل ووليداتهم، عامرة بال touristes. ال touristes كاين عامرة بال touristes، والحجاج كيقولوا هما استغفر الله العظيم ديالهم المسيح، كيجيو من جميع انحاء العالم باش كيحجوا هنا في الفاتيكان. راه قالت لك راه دابا شوية بدات تتخوى الدنيا شوية، باقيين ولكن شوية بدات كتخوى. روما كلها اثارات، مازال ان شاء الله نشارك معكم كاع الاثارات اللي كاينين هنايا. شفتوا هنايا هاد البلايص هادو كلهم هنايا اثارات. هنا كاين واحد الواد لتحت، هادي راه قنطرة، هادي كاين الواد لتحت. شتي هذا واد هذا لتحت، ولكن لتحت كاينين بانوا ليا les cafés لتحت الجناب ديال الواد، بانوا ليا les cafés. حنا دابا راه راكبين في الطوبيس، نزلنا من داك الطوبيس وشدينا طوبيس اخر. شدينا طوبيس اخر هذا الثاني، عاد غنوصلوا للفاتيكان. كنيسة. هاد البلاصة كلها كنيسات. السبيطار هنايا قالت لي كتجي ليه، شفتو كلها الدنيا كنيسات هنايا. Prossima fermata, Cavalleggeri, San Pietro. كتهضر كل بلاصة بلاكا او محطة كتهضر، كتقول هاد المحطة ديال هاد البلاصة بحال الشكل ديال الطرام عندنا. ايوا نعاود لكم على الطوبيس، نعاود لكم على الطوبيس. وقبل ما تخرجي من الدار كتقلبي الطوبيس الوقت معاش غيدوز، كاينه application ديال الطوبيس. حنا دخلنا في واحد الغار تيقولوا هما application ديال الطوبيس كاينه في التليفون، وكتشوفي التليفون شحال باقي ديال الوقت ديال الطوبيس باش يجي. عرفتي شنو فين وصل عندهم هادشي بزاف. قبل ما تخرجي من الدار كتشوفي الطوبيس الوقت شحال بقى ليه، باش بلا ما تبقاي واقفة عاد تسناي في الطوبيس معاش غيجي. ومني كتوصلي للبلاكا او المحطة، هذيك كاين ordinateur تمايا، tableau ordinateur فيه شحال باقي ليه ديال الوقت، بحال الترام تماما. هما دايرينها حتى في الطوبيسات، في كلشي. عرفتوا هذوك البوليس تما راه كاينه بنت تمايا، يمكن المهم بوليس ولا عسكر ما عرفتش انا، تصوروا واقفين ديك في البلاصة حيت كاين الصهد، ديري لهم la clim، تخيلوا ديري لهم la clim في هذيك اللي بلاصة اللي واقفين فيها. هيا نقربها لكم، ولا كفرفاره هي، وكدير لهم البرد باش يبقاو مبردين. تخيلوا، عرفتي تخيلوا. وفي البرد عاود كيديروا لهم السخون، هنا لو كيديروا لهم ثاني كيدفيوهم بالسخون. ها الفاتيكان، ها هو، انا نبعد لكم الصورة، ها هو الفاتيكان. وهذا الفاتيكان اللي كيحكم في المسيح ديال العالم كله. دابا راه هو الحج دابا عندهم، عرفتوا الحج غادي نفسر لكم، 25 عام عاد الحج، كل 25 عام الحج. والحج كيفاش ديالهم همايا، عام يجلسوا هنايا كل نهار يجيو الفاتيكان يدخلوا ما عرفت شنو كيديروا ويخرجوا كل نهار عام، شي كيجي وشي كيمشي وشي كيجي. المهم الحج مفتوح سنة كلها، عام كله مفتوح الحج، شي كيجي شي كيمشي. راه في نهار اللي تفتح الحج راه قالوا لي خواتاتي راه هنا مطوقه الدنيا، نداروا الكراسة للناس ومطوقه الدنيا، قالت لك كاينش فين تعفطي. وفي ديك الساحة اللي هي غنوريها لكم كيحطوا الكراسة تمايا فين كيجلسوا الناس، وكيخرج داك ال pape ديالهم، داك البابا ديالهم كيهضر معاهم ولا شي حاجة. واحد الباب دابا لقيناه الناس قالك اللي محتاجين تيجيو تما تيعطيوهم، ما عرفوش خواتاتي بالضبط واش الفلوس ولا كيتسناو الماكلة ولا اش كيتسناو. ها هو الفاتيكان، غنشد لكم هادشي دابا من هاد. نشوف الناس كيفاش كيدوروا، راه هما كيمشيو كيرجعوا. شوف.